السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين البنات؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا بخير وعلى خير. اليوم جيت باش ناخذ القلايه الكهربائية ولا القلايه الهوائية. صافي، وهنايا دزت من كازانوفا اللي حاطين فيها، الصراحة كيديروا شي تخفيضات زوينين. شفت عندهم حتى هما هادوك القلايات، كاينين هاد المقيلات هادو اللي كيديروا في يعني، وهاد الطقم هذا ديال القوامل والكاسرونات ب100 اورو. وهنايا كيعطيوك هادو، كتاخدي وحده يعني كتخلصي وحده وكتاخدي وحده فابور. كيديروا هكا حتى في المقلات، كتاخدي وحده كبيرة وكتاخدي معاها وحده صغيره. بالنسبة لهاد القلايات اللي عندهم، هما زوينين ولكن صغارين. انا بغيتهم ما يكونوش كبار بزاف وفي نفس الوقت ما تكونش صغيره. وكاين هاد الشكل هذا بحال الفران، كتكون فيه الشبيكه. هادو راه كيديروا 60 اورو البنات، زوينين. وهذه كبيرة ولكن كما قلت لكم مولينيكس. هنايا مشيت لميديا وورد حيت في كازانوفا ما كانوش عندهم الكبار، وهنايا في ميديا وورد كاينين. هذه راه كدير 200 اورو البنات، كبيرة مولينيكس، وهذه راه 70 اورو. وكاين هذا الشكل هذا بحال الفران. وهنايا هذه فيليبس حتى هي لكن صغيره، هذه كبيرة. وهذا الشكل هذا زوين، فيه جوج مجوره، كدير 300 اورو. هادو كاملين هذا النوع هذا البنات اللي كتشوفوا فيهم هذاك المجر، فيه هذيك الشبيكه اللي كتكون مدورة، ماشي كتكون هكا مجر. هذه البنات اللي عجبتني اللي فيها ال gris اللي كدير 149. وهاد فيليبس هذا، هاد مولينيكس هادي البنات كدير 129 اورو، هي اللي كنت باغا ناخد. وكاينه هاد البيضة هادي غير حتى هي صغيرة، هذيك مولينيكس اللي كبيرة، ولكن هذيك بوحدها اللي عندهم. قالوا لك خاصك تسناي واحد 3 ايام ولا 4 ايام عاد غادي تجي. داكشي علاش غادي نشوف شي وحده اخرى. وهادو هما الشكلات اللي كاينين، فيهم بزاف الانواع وبزاف الاشكال. وكاينين هاد الصغيورات هادو، هاد النوع هذا حتى هو اللي كيتحل من الفوق، يعني فيهم بزاف الانواع البنات. هاد فيليبس البيضة كدير 100 اورو. كل وحده والثمن ديالها. هي كيقولوا فيليبس هي الزوينة في هاد القلايات هادو، ولكن هذيك غير كتبقى غير حاجة الا سخرها الله، راه واخا تكون ماركة الا ما صدقاتش ليك، الا غتصدق غتصدق. وكاينين هادو ديال ال coffre زوينين البنات، صغيرة ولكن ثقيلة، كدير 25 اورو. وهادو هما الانواع اللي لقيتها البنات ديال القلايات. صافي، وهنايا من بعد ما خديت القلايه، هنايا ديت الدراري يلعبوا شوية. سلام البنات، انا رجعت لكم وهنايا من بعد ما خديت القلايه. هذه هي القلايه اللي خديتها البنات. ما بقيتش خديت مولينيكس، كنت باغا ناخدها، هي نفس الحجم ولكن مولينيكس تسالاو ليهم، كانت غير هذيك اللي كانوا حاطين اللي كانت موجودة. صافي قلت ناخذ هذه نيت. هذه خديناها ب 149 اورو، ومن ملي مشينا نخلصوها يعني كان فيها sconto التخفيض، وخديناها غير ب 122 اورو، نقصوا هذيك 23 اورو ولا 22 اورو. صافي وخديت هذه السمية ديالها مختلفة، سميتها فيراري. صافي وقلت المهم الحاجة الى هكا صدقات راه صدقات، ما بقاتش في الماركة. صافي وخديت هذه، راها كبيرة يعني ما كبيراش بزاف وفي نفس الوقت ما صغيراش، ممكن دير فيها جوج حوايج، ممكن طيبي فيها البطاطا والدجاج، يعني ممكن انك طيبي فيها جوج حاجات في مرة واحدة. صافي غنحلها ونوريكم الشكل ديالها من الداخل، وهذا هو الشكل ديالها. انا خديتها كحلة، هذيك اللي كانت عندهم تمايا كان فيها ال gris والكحل، هذه خديتها كلها كحلة، وهذه هو السمية ديالها. وكيعطيوك معاها هذاك الكتاب اللي فيه كيفاش تخدميها وكيفاش انك تستعمليها. وهذا هو المجر ديالها، نقرب لكم، راه كبيرة البنات وكيتحيد، كاينين اللي فيهم غير هذيك الشبيكه، هذا فيه هذا المجر هذا كتحيديه حتى كتمسحيه وتنقيه وعاود تاني ترديه. هذا هو الشكل ديالها البنات، وفي هذيك القائمة ديالو على حسب الطياب. ان شاء الله وقت ما بغيت نصاوب فيها شي حاجة ولا غادي نشاركها معاكم كي جاتني، واش يعني بصح انها تستحق انكم تشريوها ولا لا. هنايا غادي ندير ال prise باش نوريكم، وغاديش يبان لكم la liste ديالها، ما غاديش يبان لكم، ولكن المهم كتشعلوها كتضغطوا على المينيو عاد كيطلع لكم داكشي كامل، ديك القائمة اللي بغيتو طيبوا او الحوايج اللي كيطيبوا فيها. وهنايا راه البنات كتخدم اوتوماتيك، يعني غير كديروها في البطاطا ولا كديروها على الدجاج او لا على اللحم، هي كتعطيك التوقيت والمدة بوحدها، يعني ما تحتاجيش انك ديريها انت على التوقيت ولا المدة اللي غطيب فيها الحاجة. صافي. وبالنسبة للحوايج اللي ما كاينينش في هذيك القائمة ديالها، نتوما غادي ديك الساعات programme. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.